السلام عليكم. في هذا الفيديو الاول من لا سيري اس كيو ال سيرفر. في هذه لا سيري عندنا غنعرفوا كيفاش نستعملوا ان باز دوني اس كيو ال مايكروسوفت اس كيو ال سيرفر. هذا هو اللوجيسيال كيتسمى مايكروسوفت اس كيو ال سيرفر مانجمنت ستوديو. هذا اللوجيسيال كيتيشارجا من سيت ديال مايكروسوفت، وهو كيكون بوحدو وكتانستالي لا باز دوني اس كيو ال سيرفر 2016 كتانستالي بوحدها، وهاد اس كيو ال سيرفر مانجمنت ستوديو كيتانستالي بوحدو. انا عندي باز دوني اس كيو ال سيرفر 2016 فيرسيون ديفلوبر، هي غراتويت في الديفلوبمون. ملي ندخلو الاس كيو سيرفر، اول فenêtre اللي غيعطينا وكيقول لك سو كونيكتي او سيرفور، عطيه لو تيب ديال لي سيرفور. حنا بغينا اون باز دوني، كتعطيه لو نون دي سيرفور ديالك، هاد و لونطونتيفيكاسيون كتقول لي اما ويندوز ولا اس كيو ال. اس كيو ال الا كنتي في لانستالاسيون كيقول لك هو بغيتي اما ديرو افيك ان كونت ويندوز، ولا بغيتي تعطيه ان نود يوتيليزاتور و مود باس ديالو سبيسيفيك ديال الاس كيو ال. انا داش غير ويندوز، كندير ليه كونيكتي. بون كيتعطل لي هنا وقيلا اس كيو ال ما مديماريش، يقول لك امبوسيبل سو كونيكتي. الا عطاكم هاد ليغور وانتوما انستاليتو اس كيو ال، كتمشيو سيلمون كديروا ريشيرشي سيرفيس، كتدخلوا للسيرفيس. هذا كيقول لك بان راه الاس كيو السيرفر اس كيو ال ما مديماريش. هما كيعطيونا لي سيرفيس. اس كيو ال سيرفر هو سيرفيس، غتقلبوا على اس كيو ال سيرفر اجنت اس كيو ال سيرفر اجنت. ملي كديماريو او ميم طون كيديماري لك اس كيو ال سيرفر اللي تحت منه. هو كيقول لك دابا راه ماشي ديماري. شي هما ولاو دابا الا هبطنا ل SQL Server Agent، ها هو SQL Server Agent، ها هو ديمارا و ميم طون تا SQL Server اللي كان تحت منه دابا راه ولا الفوق، دابا راه ديماري. انا عندي مانيوال. الا بغيتوه يكون اوتوماتيك كتدخلوا سامبلومون لي بروبريتي وكديروا تيب اوتوماتيك. هاد اوتوماتيك يعني من الديماراج ديال ويندوز ملي كيديماري كيديماري لك اس كيو ال سيرفر، ولكن الا بغيتيه يكون ديماري اوتوماتيكمون، بغيتي غير تخدم به وديماريه، سامبلومون رجعوا مانيوال وملي تبغي تخدم به دخل للسيرفيس، قلب على اس كيو ال سيرفر اجنت ودير ليه ديماري. ملي تسالي منه دير ليه اريتي لو سيرفيس. دابا ملي ندير ليه كونيكسيون كيقول دابا راه كونيكتي. هاد اس كيو ال سيرفر مانجمنت ستوديو هو اللوجيسيال اللي كتجري به لا باز دوني ديالك. ماشي ضروري يكون في نفس البيسي اللي فيه اس كيو ال سيرفر، يقدر يكون في ان بيسي اخر، وكتعطيه اللين ديال لادريس اي بي ديال لورديناتور اللي فيه لا باز دوني. انا عندي في اللوكال هوست، يعني في لورديناتور اللي فيه اس كيو ال سيرفر فيه مانجمنت ستوديو. كيبان لك لي باز دوني هنايا، هادو دي باز دوني من هادو ديالي، وكاين دي باز دوني سيستم. دي باز دوني سيستم هما خاصين باس كيو سيرفر، ما خصكش تقرب لهم. بون في هذا الفيديو الاول بغينا نكريو اون باز دوني. اون باز دوني الى هي مجموعه ديال لي طابل اللي فيهم كنستوكيو لي دوني ديالنا. هذوك لي طابل فيهم دي كولوم، باغ اكزومبل نو برينو، وكل لين فيها
فيها غنكتبو لو نو و لو برينون، كنعمرو هادو باش كنعمرو لي دوني ديالنا. باش كنكريو اون باز دوني في المود اسيستون. المود اسيستون هو بغرافيك، كنكليكيو بالضغط على باز دوني، نقول ليه نوفيل باز دوني، كيعطينا لاسيستون ديال الكرياسيون ديال باز دوني. هنا كيقولك عطيني لو نون، لو نون باغ اكزومبل نقول ليه اس يعني باز دوني اسيستونت. كيقول لك لو بروبريتير، هاد لو بروبريتير اللي بغيتي تقول ليه هاد الباز دوني ابارتيان ان بروبريتير، يعني هو الوحيد اللي ياجوتي و موديفيو سيبريمي فيها، تعطيه لي دروا. هنا قال لي باغ ديفو كيبان لك هنا لي فيشي دو باز دوني، كاين دو فيشي، كاين واحد اس وواحد اس تيري لوغ. هاد اس هو دوني دو لين هما لا باز دو دوني ديالنا، والاخر ان جورنال ولا لوغ. يقولك لا تاي انيسيال هو في البدايه شحال تكون في لا تاي 8 ميغا، قال لك كرواسونس اوتوماتيك و تاي ماكسيمال. حتى في فيشي ديال الباز دوني ما كيكونش عندهم باغ اكزومبل 8 ميغا، خاصو باغ اكزومبل 1 ميغا كيزيد كتولي 9 ميغا، كيبقى يكبر محدو كيعمر هو كيكبر. عنده دي باغ اكزومبل الا وصل هاد 100 ميغا 8 ميغا ديالو خاصو 1 كيلو بايت غيزيد 64 ميغا. هاد الكرواسونس اوتوماتيك هي باش كيتزاد، يعني يزيد 8 شويه 64 شويه، يبقى كل مره يزيد 64، يعني واخا خاصو يكون خاصها 1 كيلو بايت غيزيد 64 ميغا، ومني غيعمر هذيك 8 بلس 64 غيزيد 64 اخرى حتى تيوصل للتايم ماكسيمال اللي هي هنا إليميتي. بون الا بغينا شي شونجمون نبدلوهم سامبلومون كنقول ليه هنا اما اوميغا اوكتي، نقول ليه باغ اكزومبل بغيت تزيد ليا ب 100 بدا كل مره زيد 100 ميغا اوكتي، ولا اون بورسونتاج يعني كل مره زيد ليا 10% ديال لا باز دو دوني، يعني 10% غيكون 8000 كيلو بايت اللي خاصو لا بلاص غيزيد 800 كيلو بايت يعني 0.8 ميغا. هادي طاي دو فيشي ماكسيمال، اما كتقول ليه إليميتي يعني يبقى لا باز دوني تكبر حتى توصل تاخد لا طاي ديال الديسك، شحال لا طاي اللي كاينه في الديسك، ولا كتقول ليه كتليميتيها اوميغا اوتي. بغيتي ترجع مثلا كتقول ليه بغيت انا ماشي إليميتي، بغيت تكون فيها الماكسيموم هو 1000 جيجا 1000 ميغا، 1000 ميغا هو 1 جيجا، نقول ليه 1024 هي 1 جيجا. بون نخليو هذا اوميغا اوتي 64 ميغا ونخليو ليميتي ا 1024. ولو لوك تا هو بحالو كتختار ليه نورمالمون لو لوك كتقول ليه قل، مثلا كتقول ليه الاخر درتي فيه 64 ميغا دير فيه 30، والليميتي داك درتي فيه 1024 تقدر تقول ليه دا 200 مثلا 400 ميغا، حيت لو لوك يكون قل من هاد لو لوك يكون فيه هما لي سميتهم دي زوبيراسيون لي طراو على لا باز دو دوني. بون هذا هو لو شومان داكسي. هاد الشومان داكسي هو فين كيحط لك هاد لي دو فيشي، هاد لي دو فيشي هما لا باز دو دوني ديالك. هنا كيقول لك كنحطهم في بروغرام فايل مايكروسوفت اس كيو ال سيرفر، ام اس اس كيو ال 13 ام اس اس كيو ال سيرفر، ام اس اس كيو ال داتا، بجوجهم كيحطهم في نفس البلاصه. يعني كيقول لك هاد الاي اس و اي اس تيري لوغ كيحطهم في هاد البلاصه، غندخلوا ليها نشوفوها هيا في لو فيشي داتا اللي كاين في الدوسي ديال اس كيو ال سيرفر. بون هاد الفيشي اي اس كيكون في الاخر عندو بوين لوغ بوين ام دي اف، وهاد اي اس تيري لوغ كيكون اي اس لوغ بوين ال دي اف. ام دي اف هو اللي فيه لي دوني، و ال دي اف هو اللوغ ولا الجورنال. قلنا اوكي اي تكريا لا كيقول لك ليكزيكسيون تكريات لنا لا باز دو دوني. هيا هادو هما لي باز دو دوني اللي عندي، هيا اي اس تكريات كنبان لينا خاويه. بون نورمالمون حنا كنكريو لي باز دو دوني ب اس كيو ال. اس كيو ال هو اللونغاج اللي كنجيريو به لي باز دوني دو تيب اس كيو ال، ماشي كاينش غير مايكروسوفت اس كيو ال سيرفر، كاين ماي اس كيو ال، كاين بوستغري، كاين اوراكل، كلهم دي باز دوني اس كيو ال كنخدمو، يعني كنجيريو لي باز
بلو لونغاج اس كيو ال. غنشوفو كيفاش غنكريو اون باز بهاد اس كيو ال نيت. كنكليكيو كنقول ليه نوفيل روكيت. هاد نوفيل روكيت كتعطينا واحد فيشي تكست. هاد الفيشي تكست كنكتبو فيه لو لونغاج ديالنا اس كيو ال. كنقول ليه create database نوراها كنكتبوا ليه لو نون ديال الباز دوني ديالنا. باغ اكزومبل نقول ليه تيست. كنوركو على اكزيكوتي ولا على F5 ولا كنسيليكسيوني الكود اللي بغيناه سبيسيفي اللي كان عندنا بزاف الكود وكنورك على اكزيكوتي ولا F5. كيقول لي database test already exist. كيقول لي راه كاينه هاد الباز دوني تيست. وي كاينه. بون سميوها تيست 1. دير ليه اكزيكوتي. شي كيقول لي كوموند ريوسيت يعني الكود ديالي اكزيكوتا. الا درت ليه اكtualiser كنلقاو تيست 1 هي راه باز ديال تكريات. هاد كرييت داتابيز عندها حتى هي دي بارامتر الا بغينا سبيسيفيو تيست باغ افيك بارامتر. كنقول ليه شحال كيحط ليا في لي فيشي. ما كنقولش ليه غير ديرها اوتوماتيكمون. دابا الا قلنا ليه غير كرييت داتابيز غيديرها كيما في لاسيستون باغ ديفو. عطيها في اللوغ والام دي اف عطيهم 8 ميجا وفي لو با ديال لاكtualize ديال لاجو شحال كيتزاد فيهم عطيهم 64 ميجا وفي الطاي ماكسيمال عطيهم إليميتي. وفي لومبلاسمون يحطهم في ديك الداتا ديال اس كيو ال سيرفر دو فيش لو دوسي داتا ديال اس كيو ال سيرفر. انا بغيت نعطيه لي بارامتر ديالي راسو سامبلومون كنهبط كنقول ليه اون كنحل بارونتيز هنا كنعطيه لي بارامتر ديال ام دي اف لو فيشي ديال الباز دوني. كنقول ليه نيم ايغالا النون ديال الفيشي. ونقول ليه تيست باغ تيري داتا يعني ام دي اف. لو فيشي ام دي اف هو اللي فيه الباز دوني ديالنا. كندير ليه بوين الفيرغول كنهبطو. دابا خاصنا نعطيوه لو فايل نيم. لو فايل نيم هو السميه ديال الفيشي ام دي اف و اون ميم طون فينا نحطوه. كنعطيوه ان نون بلاسمون. كنعطيوه ان ابوستروف كنديرو فيها الداخل كنديرو ليه الشومان. الشومان بغيت نحطو في سي يعني لو ديسكتور سي. في لو دوسيي تيست سمي ديال الفيشي تيست باغ داتا بوين ام دي اف. بون انا عندي كرييت ان دوسي تيست في الويندو في ديسك ديال سي. ايفيتيو لي دوسي اللي عطاكم دي بروبليم ديال ليكريتور. يعني باغ اكزومبل بروغرام فايل يقدر يقول لك راه ما عندكش الحق تكتب فيه حيت ما عندكش ماشي ادمينستراتور. كريو دي فيشيي باغ اكزومبل في السي يصايب لك ولكن خصك تصايب دوسي. باغ اكزومبل ما تعطيش دي دوسي تقول راه غيكرييه راسو الدوسي خصك تكرييه ولا يعطيك ايرور. بون ملي كرينا النيم والفايل نيم دابا خصنا نعطيه لا طاي ديال الانيسيال. لا طاي انيسيال كتقول ليه سايز ايكالا اوميغا اوكتي. بغيت لا طاي انيسيال 40 ميجا في البدايه يبدا ب 40 ميجا. نراها كتقول ليه لو ماكسيموم يعني طاي ماكسيمال. كتقول ليه ماكس سايز ماكسيموم ماكس سايز هي شحال لا طاي ماكسيمال. بغيتنا يكون فيه 1024 يعني 1 جيجا كلشي بالميجا. كتقول ليه لو با هو بشحال غيتزاد. تقول ليه فايل جراوت جي ار او دبليو تي اش.
ايكالا لو با بغينا يزاد ب 20 ميجا، يعني كل مره خاصو لا بلاص يزيد 20 ميجا. بون حيت هذا هو الاخر، واخا ما نديروش 1 سالينا من لو ام دي اف. دابا غنديرو لو ال دي اف. باش كنديرو كنقول ليه لوغ يعني لو جورنال اون. كنهبطو كنحلو البارونتيز ديالنا لداخل كنعمروه. لو ميم كنقول ليه كنعطيوه لو نيم ايكالا تيست باغ لوغ. log virgule file name égale apostrophe c test par 8 log. هذا كيكون عنده une extension LDF. فيرغول تا هو يكون عنده السايز. لو سايز قلنا غيكون فيه النص. باغ اكزومبل غنقول لي عطيني 20 ميجا. لو ماكس سايز ايكالا 112 ولو فايل جراوت ايكالا نديرو لي لو ميم 20 ميجا. بون هاد نيم وفايل نيم و اون و نيم هادشي كامل لي هاد لي كيورد ديال الباز دوني يمكن لينا نكتبوهم اون ماجيسكول. يمكن لي نكتب كرييت بحال هكا، كرييت كتكتبها اون ماجيسكول تخدم، ولكن من الاحسن تكتبها اون ماجيسكول، يعني باش ملي كيبان لك لو كود كيبان لك كاع دوك لي ماجيسكول كتعرفهم راه كود اس كيو ال. باغ اكزومبل يبان لي سايز انا نعرفو راه ديال اس كيو ال، لي ماكس سايز نعرفو ديال اس كيو ال. ملي كتبان لي تيست باغ داتا نعرفو هذا راه ديالي، راه ان نو اما ان نو ولا سميتو، ولا باغ اكزومبل هنا نعرفو راه ان نو بلاسمون ديال واحد الفيشي اللي كيبان لك. دابا راه مكاينش مشكل، عندنا ما شحال من لين نقولوا 15 لين، ولكن كاين دي روكيت اس كيو ال اللي كيوصلوا حتى المينيموم بعض الخطرات كيوصل فيهم حتى 400 لين. هادشي كنكتبوا هادشي لي كيورد ديال اس كيو ال كنكتبوهم اون ماجيسكول باش لا يبانوا ساهلين. نقراو الكود نعرفوا ديريكتومون هذيك راه كيورد اس كيو ال. بون تيست باغ غنشوف في الباز دو دوني ديالي راه ما كاينش عندي شي باز سميتها تيست باغ. هنايا نقول ليه اكزيكوتي، يعني اما نسيليكسيوني الكود ولا نقول ليه اكزيكوتي. الا قلت ليه اكزيكوتي بلا ما سيليكسيونيت هاي كاع هاد الكود اللي كاين هنا غيت اكزيكوتا. نقول ليه اكزيكوتي يبان لي هنا راه كيت اكزيكوتا، كيقول لي ريوسيت. ملي غنأكتواليزي كيبان لينا لا باز دو دوني تيست باغ. ندخل البروبريتي ديالها، لي فيشي شوم كيقول لك تاي انيسيال 40 ميجا 20 ميجا، تيست باغ داتا تيست باغ لوغ، و لو با الكرواسونس 20 ميجا بجوجهم، و تاي ماكسيمال عندنا 1 جيجا و 520 ميجا، و شمان داكسي تيست، و لو نون ديال لي فيشي هو اللي كاين هنا تيست باغ تيري داتا و تيست باغ تيري لوغ. بون الا مشينا في الفيشي ديالنا كيبان لك هادو لي فيشي ال دي اف و ام دي اف. ملي غنوصلوا لا بارتي ديال ديتاشمون كنعرفوا بان هاد لي فيشي جوج الا بغينا نحولوا الباز دو دوني ديالنا من هاد اللوجيسيال من هاد السيرفر هنا ونديوها ان سيرفر اخر، سامبلومون غنديتاشيو هاد لي دو فيشي ونديهم للسيرفر ديالنا وناتاشيوهم.